السلام عليكم حبيباتي، عواشركم مبروكه. اليوم غادي نقدم لكم واحد الشوربة ديال الفطر بالدجاج، كتجي زوينة بزاف. الشوربة ديال les champignons طريين كتجي رائعة وتبدلي بها الحريره وداكشي اللي كنا كنسمعوا كل طول رمضان. هذه شوربة غادي تعوضي بها سميتو تبداي بها الفطور ديالك، زوينة وصحية بشكل كبير بزاف. كان فيها عناصر قليله بزاف ممكن تكون عندك في الدار واشياء جميلة وصحية. كنتمنى تجربيها وتردي عليا الخبر. هنايا خديت هنايا بورو قطعته صغير وصدر الدجاج. هانتوما كتقطعي هكا طريفات صغار، كديريهم في معلقه ديال الزبدة وشوية ديال الزيت حتى كيتشحروا مزيان وكينزلوا كما كتشوفي هنايا قدامك. عاد غادي ناخذوا الفطر بعد ما نقيناه، كنقطعوه قطع صغيرة رقيقه. هانتيا الفطر طري ماشي ديال العلبة، كتحركي هكا بشكل جميل جدا، كتجي رائعة وكما قلت لكم لذيذة، كتستحق التجربة وحتى انها صحية وغادي تغيري بها. هذه الشوربة من الشوربات اللي زعما هي صحية، فيها بزاف بزاف ديال الفوائد. هانتيا كتحركي مزيان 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 هكا حتى كتشحر لينا داك الشامبينيون. من بعد غادي نسدو عليه ونخليه حتى كينزل حتى هو. ومن بعد غادي نزيدو واحد الضمة ديال البنه، هذه اختيارية ممكن تزيديها ممكن لا. المهم هي كتعطي واحد البنه زوينة، يا كتختاري اي ضمه البنه كتبغي. كنزيدو جوج معالق ديال الدقيق، من بعد كنخلطو هكا حتى كتلبس لينا كل العناصر بالدقيق. هانتوما كتشوفي داك الدقيق راه غبر دابا ما بقاش. من بعد كنحركو شوية هكا، وفي الجانب كنا درنا الماء سخون حتى كي سميتو طايب، كتزيد داك الماء طايب حتى كتغطى لك كل ديك العناصر الشامبينيون واللحم وحتى عفوا البورو. هانتوما الا ما عندك البورو ممكن تستعملي سميتو تستعملي دابا راه كاين البصله الخضاريه، كتستعملي البصله الخضاريه ما كان، ولكن الطعم ديال البورو زوين بزاف، كيكون لذيذ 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 بزاف. هانتيا دابا ما غادي تزيدي الماء وتحركي حتى كيذوب داك الدقيق باش ما يلصقش لك من سميتو. هانتي وكتسدي عليها وكتخليها حتى كطيب على مهلها، كتنقصي عليها العافية وكتخليها حتى كطيب على مهلها، راه كطيب كتجي زوينة، ما تحتاجيش تطحنيها ما والو، كتقدميها بهذا الشكل هذا. هانتيا كتجي رائعة، الشوربة لذيذة بزاف بزاف. ممكن ديريها حتى بالكفته بلاصة الدجاج، ممكن ديريها بلا دجاج بلا كفته، كتجي رائعة. وكنتمنى هاد الوصفة تنال الاعجاب ديالكم تجربيها، وقلت لك غادي تجربيها غتكوني مدمنه عليها. وإلا كنتي اول مرة كتشوفي القناة ديالي حبيبتي ما تنسايش تشتركي تفعلي الجرس باش يوصلك كل جديدنا. كذلك كنتمنى تبارطاجيو الوصفة مع حبيباتك وصديقاتك باش تعم الفائدة، وكنشكرك على المتابعة. والى اللقاء وعواشركم مبروكه، الى اللقاء في فيديو جديدة ان شاء الله وصفه.